السلام عليكم ورحمة الله البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي وبصحة جيدة. جبت لكم اليوم وصفة حلوة بدون طهي، حلوة فيريرو روشي. تجي بزاف بنينة وبزاف شابة وبطريقة سهلة وبسيطة. هنا عندنا قيس شونتيي، طلعتها كاس تاع شونتيي، بودرة شونتي مع نصف كاس نتاع الحليب، طلعتهم حتى ولات ثقيلة معنا. هنا بقى لي الحشو تاع يعني العقدة اللي درتها معكم تاع les tartelettes. وهنا عندي شوكولا ماكسون والطوفيا باش نلمو هادو، غير باش نلمو يعني الحشو نتاعنا. وهنا مسكوتشو وشوكولا، هنا ديروا يعني اي نوع تاع مسكوتشو لكن فيه الكاكاو البنات، ديروا فيه الكاكاو ومين يبرد فتوه فتوه يعني غير بالاصابع، فته هنا كامل يعني حتى نحسو صاي ولا معايا رطب. وهنا ندير قيس كاس تاع ال feuilletine. وهنا الحشو اللي بقى معنا تاع les tartelettes كذلك بنين، يزيدنا بنه على بنه. هنا ما كانش عندكم هذا الحشو c'est pas la peine ديروه، المهم يعني هذا كان باقي لي وما بغيتش نخليه، يعني بالتقريب حشو واحد، فهمتوني البنات؟ على هذه ما بغيت نزيد نزكي الحشو اللي عندي. هنا نحط la chantilly قيس يعني غير بشوية، ما نحطهاش كامل. وهنا ندير الاولى ثاني الطوفيه، نديرهم منهم كامل شوية شوية ما بيد راني نعجن ونتحسس la texture تاع الحشو اللي راه عندي. يعني هاد الحشو ما لازمش يكون جاري، لازم من نكوروا الكويره تاعنا لازم تكون شاده روحها، فهمتوني البنات؟ ما تحوسوش عليها تجي ناشفة ولا الخش la chantilly من بعد تزيد تطريها مع الشوكولا والطوفيه، هادو كامل يمدوا لها طراوه. هنا البنات شوفوا كيفاش راني نلم برك بالاصابع، نلم كامل الحشو اللي عندي. هنايا تحسستها باللي شوية غلبتني في الطراوه، يعني كثرت لها شوية la chantilly. على ديك قلت لكم حطوا la chantilly قيس زوج مغارف فقط كبار، ومن بعد بداو تزيدوا غير بشوية. هنا فتت كامل تسمى هذاك ال plat اللي كان عندي. هنا انا دائما ندير كمية كبيرة، وانتم يعني عينكم ميزانكم ديروا يعني بكمية صغار. في الاولى جربوا بكمية صغيرة. هذه هي البنات. هنا مسكوتشو هذا درت 5 بيضات نتاع في المسكوتشو في ال moule تاع 5 بيضات، فهمتوني البنات؟ نتوما سيو يعني غير بال moule اللي يديلكم 2 بيضات مثلا، وديروا فيه الكاكاو باش تتحصلوا على مسكوتشو الشوكولا ولا la génoise ولا هادو. المهم تكون يعني في المسكوتشو. هذه هي البنات. هنايا ندير glaçage تاعي، ندوب شيكولا دادا مع كمية صغيرة تاع شيكولا دادا في الاسود باش تعطيني هذاك اللون شوية غامق وتعطينا المرورية تاع الشوكولا السوداء كذلك. ونديرو معاها كاوكاو محمص haché، يعني يكون شوية خشين باش تبان هذيك الحبة معنا تاع الفيريرو، فهمتوني البنات؟ وهنايا نبقاو نقلاصو بالحبه. ونسيت باه نقول لكم هاد الحبات البنات ديروهم في المجمد، ديروهم في المجمد قيس نصف ساعة ولا ربع ساعة ما بيد يعني تشد معاكم الحشو، فهمتوني البنات؟ voilà. وهنا نبقى نقلاصي غير بال fourchette ونقلاصي يعني الحلوة ونحطها تنشف. هي مي تكون باردة الحبة برخف تنشف معاكم البنات، فهمتوني؟ ما تشدكمش كامل. هنا خليها في ال papier cuisson تنشف لي برخف تنشف. هنا نجي نقسم معاكم الحبة باش تشوفوا la texture والطراوه يعني من الداخل، شوفوا طرية طرية بالبزاف، ومي تنتكل ذوق رهيب البنات، يعني ذوق بنين بزاف بزاف. اللي ذوقها عندك اكيد يطلب الوصفة ويطلب المزيد بطبيعة الحال. وهذه هي البنات، نخليكم على خير وان شاء الله تجربوا الوصفة وما تندموش يعني نهائيا، لانه وصفه مميزة وبنينه بزاف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.